أعزائي المشاهدين في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كونوا بألف خير. حقيقة اليوم نحن جايين بحلقة شيقة، حلقة جميلة جدا جدا، ونحن نسلط الضوء ونمشي وين يا جماعة؟ نمشي إلى ولاية البحيرات. بعد ذاك نحن حنجي ونقولوا للسيد الجنرال رين دوين مبيور، نقول لك ألف مبروك وألف مبروكات لك. ده الشغل بتاع الرجال أو الشغل بتاع القادة، أنت قائد عظيم لدى جمهورية جنوب السودان. فحقيقة نحن بنشكر السيد القائد المناضل الكبير البطل اللي هو الجنرال رين دوين مبيور. وبعد ما نقول لكم مبروك ومبروكات للسيد جنرال رين دوين مبيور، تشوفوا هذا التقرير وبعد ذاك نجوا نعلق عنه. التقرير هي هذا في الشاشة. In the Hanover report, there are 37 vehicles that have been included as assets acquired by the South Sudanese, it's time to put down our weapons and say rest in peace, Gabriel. We are one family, one government. Your boy, my love, Alligator, Asantic International. Inabi ababa dunle, inabi shooting badunle, inabi katul badunle. Junub Sudan debele tetenale, inabi ababa dunle. In the Hanover report, there are 37 vehicles that have been included as assets acquired by the former governor Ring Tueny Mabor during his tenure as the governor of Lake State. These are the state assets. In the report also, there are 10 APCs that have been included as assets of the state and basically being utilized for an protection of the civilians and their property and security along the borders of the state. One nation, one color, one people. Asma Kabra, Katulu Zol, Hombari, Fishare, Gale, MTN, Bokora, Bekatulu, Gale, the Viva Cell, Nina Machine, when Sekiru Zamana Nyanya one. When we got peace, Gesumuna Durukuna, Sakutu Parau, Khan Mafi, Asal Jabu Mono. We lost our memories when we call ourselves enemies. And I was thinking segregation, Mabu Raba, Lagina. دبابة دي تلات انه دبابتين تنيا عندي دبابة ثلاثة دبابة هنا في داخل السجن، دبابة في جويبات وتاكيرات كيرو في جويبات 002 و جاز في يرول دي 01 فوق، وفي يرول في نيان دي 05 فوق. So ديل عبارة بعد فضل في counties Gong في مالو مجان كنو في مالو قدم مجان في مالو وأكيد مجان كنو في مالو. So أنا جيت هنا ما ين كوريو يا ما سكسكين كابتن تا جاز يا ما سكسكين. So ده أنا بدم فوق وين بيجي كل من يجيب له أيوة. So أنا ما بقول أين. So ده يا ده كله تعال بتعملوا تعال طيب يا جماعة، انتوا شفتوا شاهدتوا هذا التقرير الجميل الجاي من ال SSBC قناة جنوب السودان الرسمية، وده حاجة رسميا، يعني ما في زول يجي يقول ده بروباغندا. أنا جبت لكم الفيديو ده عشان تعرفوا الحاجات الحقيقة، والحاجة دي مؤكدة مية في المية. السيد الحاكم السابق لولاية البحيرات يسلم تسليم وتسلم للحاكم الحالي المعين حديثا. فحقيقة دي معجزة كبيرة جدا جدا. المعجزة دي بنقول ده يكون مثالا لدى جمهورية جنوب السودان، لأنه المسؤولية ما حاجة صغيرة، المسؤولية ما عشان أنت تكون شغال وتسمع الإقالة بتاعتك تقوم تنسحب تجي تقعد في بيتك خلاص أنت بقيت حر. لا، ما كده. الكلام ده وراه لنا مربينا وكبيرنا السيد الجنرال رين توين دمبيور. فحقيقة بنحييك سعد القائد. انت قائد سمعنا القائد ذاته، انت قائد الحقيقي لدى جمهورية جنوب السودان، وبنحييك من هنا ونقول لك الف مبروك. يعني دي يكون يعني عبره لكل القادات الموجودين في جنوب السودان ان يشتغلوا مثل الشغل بتاع السيد القائد جنرال رين توين مبيور. فحقيقة نحن بنحيي رين توين مبيور ونقول لك مبروك، الف مبروك لهذا العمل الرائع اللي انت وريته لنا ووريته للشعب جمهورية جنوب السودان ككل. فحقيقة يا جماعة المسؤولية ما حاجة سهلة، تسليم وتسلم من الحاكم السابق إلى الحاكم الحالي في جمهورية جنوب السودان، واللي هي ولاية البحيرات الكبرى، البحيرات الجمال، البحيرات اللي هي يعني النضال بيبدأ من البحيرات، والوظيفة حتى السلام ذاته هيبدأ من البحيرات. أكيد أي زول تاني في ربوع جمهورية جنوب السودان هيشتغل نفس شغل القائد الكبير اللي هو رين توين مبيور. فحقيقة أنا بنحييك السيد الفريق أول رين توين مبيور لهذا العمل الرائع اللي أنت قاعد تعمله، ولهذا العمل الرائع اللي قاعد تقدمه لدى جنوب السودان. فحقك محفوظ السيد القائد، حقك محفوظ لديك في جنوب السودان. ده رصيد كبير يضاف لرصيدك في جمهورية جنوب السودان. شعب جنوب السودان بيحبوك حب كبير جدا جدا يا سيد القائد رين توين مبيور. نحن بنحييك، ونحن جايبين الفيديو ده مخصص ونجي نشاركه مع اخوانك، مع اخواننا في جمهورية جنوب السودان، ويشوفوا الشغل الرسمي بيخلي الناس يكونوا مرتاحين، بيخلي الناس يكونوا في سلام. فحقيقة انت قائد ورئيسنا فخور بك يا سيد رين توين مبيور. حتى رئيس الجمهورية، رئاسة الجمهورية هم فخورين بالسيد القائد الكبير الجنرال رين توين مبيور. بنحييكم ونقول لشعب ليك ستيت ألف مبروك لهذا البطن الجميلة اللي ولدت لنا قائد مثل القائد جنرال رين توين مبيور. بنحييك زي انت ما قاعد تقول أنا عمري ما هعود ميليشيا وعمري ما هعرف ميليشيا. فحقيقة يعني كلام في مكانه. فحقيقة انتوا إذا شفتوا كلام السيد الجنرال رين توين مبيور يعني كلام جميل جدا جدا وزول قائد يا جماعة. فحقيقة بنحييكم، وكان معكم أخوكم أبي أردين من داخل مدينة جوبا بالإذن من SSBC عشان أنا جبت التقرير بتاعكم ده. فحقيقة عفوني عشان أنا كان عملت غلط، قولوا لي عملت غلط. التقرير أنا شفته من القناة بتاعت SSBC وأنا جيت شاركته مع أخواني، وإذا في غلط يا جماعة عفوني، ها عفوني يا جماعة، كان أنا عملت غلط عشان جبت SSBC في الصفحة بتاعي. كمان نقول لكم العفو والعافية، شكرا جزيلا لكم، وألف تحية لك السيد القائد رين توين مبيور. تحياتنا، وإن شاء الله تكونوا بألف خير. نتلاقى معكم في فيديوهات أخرى، ورمضان كريم، تصوموا وتفطروا على خير. تحياتنا لك يا سيد القائد الكبير الجنرال رين توين مبيور. شكرا، وشكرا جزيلا لكل شعب ليك ستيت وشعب جمهورية جنوب السودان. السلام عليكم.